بسم الله الرحمن الرحيم عليكم متابعينا الأعزاء في قناة قصص وروايات منتصر عبيد. بداية بعرفكم على حالي، أنا الكاتب منتصر عبيد. راح ننزل لكم بهاي القناة كل مرة فكرة لقصة فيلم أو مسلسل تلفزيوني. راح تكون طبعا هاي القصص كلها من مخيلتي ومن كتابتي ومن أفكاري، وراح نترك لكم دائما بصندوق التعليقات الفرصة لحتى تقترحوا اسم لهاي القصة. لا تنسوا دعمنا بالسبسكرايب وبالشير وباللايك وبتفعيل زر الجرس، وراح يكون هذا أول فيديو إلنا بالقناة. فكرتنا لهاي المرة بتحكي عن فيلم إثارة وتشويق حدثت في العام 1835. فكرتنا هي لشاب بسيط يدعى وديع. وديع بعيش بقرية بسيطة تدعى أم منارة، قرية ساحلية سميت بهذا الاسم نسبة لمنارة موجودة في البحر قريبة من هاي القرية. بتبلش قصة وديع لما يخلص المرحلة الثانوية من مدرسة أم منارة، ونظرا لظرفه المادي الصعب ما بيقدر يكمل الجامعة، وبقرر بدل من هيك انه يبحث عن شغل. طبعا ببلش يبحث عن شغل في أم منارة، وبعد عدة أيام بلاقي شغل في منجرة اسمها منجرة العم ممدوح. ببلش يشتغل بهاي المنجرة كعامل تحميل وتنزيل للأخشاب اللي بتيجي للمنجرة. طبعا بيستمر وديع كعامل تحميل وتنزيل في المنجرة لمدة 6 شهور، ولكن بعد هاي الفترة بقرر العم ممدوح انه يعلمه مهنة النجارة ويسلموا اعمال المنجرة. وبالفعل وديع بيكون نبيه وسريع التعلم، وبيقدر انه يتقن مهنة النجارة بشكل كبير، وهيك بصير العم ممدوح يركن عليه وبيسلمه امور المنجرة. بيستمر وديع على هالحال كمدير للمنجرة والقائم باعمالها لفترة تقريبا السنتين. بعد هيك بقرر انه يستقل ويفتح شغله الخاص. بدور وديع على مكان يفتح فيه شغله الخاص، وبلاقي محل قديم قريب من شاطئ البحر، بقرر انه يفتح فيه محله ويسميه منجرة أم منارة. بتبلش احداث القصة في يوم عادي زيه زي باقي ايام الاسبوع، في احد الايام الباردة من بدايات شهر نوفمبر. يومها وديع بيفتح المنجرة بشكل طبيعي، وبينما هو مشغول بتقطيع الأخشاب بيسمع صوت من الخلف بينادي عليه. بيلتفت للخلف وإذا هو شخص طويل البنية أشقر البشرة بيحكي اللغة العربية بشكل ركيك، وكونه وديع كان عنده هوس باللغة الإنجليزية فهو بيقدر يفهم عليه بحد كافي إنه يقدر يفهم عليه ويتداول بينه وبينه معلومات بسيطة. طبعا بيفهم وديع من هالشخص ويلي بيكون اسمه ادوارد، ويلي هو مساعد قبطان السفينة. بيفهم وديع من ادوارد انه السفينة تعرضت في الليلة الماضية لعاصفة ادت الى تدمير السفينة بشكل كبير وشل حركتها، وبيطلب من وديع انه يصلح السفينة حتى تتمكن من استكمال رحلتها للولايات المتحدة الامريكية. وبعد ما يطلع وديع على السفينة بيكتشف انه الاضرار الحاصلة فيها هي كبيرة، والسفينة ما راح تتصلح باقل من شهر. لكن قبطان السفينة يلي بيدعى كلاي ويلي هو من جنسية أمريكية بيطلب من وديع أنه يخلص السفينة بأسرع وقت ممكن. طبعا وبعد ضغط كبير من القبطان على وديع، وبعد ما يخبروا انه هم لجأوا له نظرا لسمعته يلي سابقيته بالمناطق المجاورة لأم منارة، بقرر وديع انه راح يخلص السفينة وراح يوصل الليل بالنهار حتى يخلصها بأقل مدة ممكنة. وبالفعل بعد 10 أيام وفي اليوم العاشر تحديدا بيعلن وديع أنه انتهى من أعمال الصيانة للسفينة وهي جاهزة للانطلاق واستكمال رحلتها البحرية. طبعا هون القبطان كلاي بيعجبه كثير شغل وديع، وبيعرض عليه صفقة، بيعرض عليه أنه يرافقه في رحلته للولايات المتحدة الأمريكية ويتسلم أمور الصيانة كاملة على السفينة مقابل أجر مادي ما كان أبدا وديع عمره بيحلم فيه. هون بقرر وديع انه راح يروح مع القبطان، وبيعجبه كثير العرض وبيبلش يجهز اموره حتى ينطلق على هاي الرحلة. وبالفعل بيبدأ وديع بتجهيز اموره حتى ينطلق مع القبطان في رحلته، وبيبلش يجمع اغراضه اللي بيحتاجها على متن السفينة من اخشاب وعدة لشغل الصيانة وغيرها. وبهذا الوقت بيستغل وديع وبيصنع له غرفة سرية في غرفة المحركات من أجل حماية عدته من أي عبث من قبل طاقم السفينة. وبتنطلق الرحلة للولايات المتحدة، واللي بيكون طاقم السفينة فيها مكون من 25 شخص بالإضافة إلى النجار وديع. تبدأ أحداث القصة بالتعقيد بعد ما تتعرض السفينة لعملية قرصنة
بعد يوم ونصف على انطلاقها تتعرض السفينة لهجوم من 10 مسلحين قراصنة، وبيقدروا انهم يسيطروا على السفينة بعد ما يفشل طاقمها بالدفاع عنها. بتبلش أحداث القصة تتزايد لما يقرر القراصنة يقتلوا كامل طاقم السفينة باستثناء القبطان كلاي، واللي بيخلوه حسب ما بيزعموا من أجل أمور لتدبير أمور السفينة ومن أجل الملاحة البحرية وحتى ما يضلوا طريقهم. وبالفعل بيقتلوا كامل طاقم السفينة وبيرموهم بالبحر باستثناء كلاي. وقبل هاي اللحظات بشوي بيكون وديع تنبه لوجود هدول القراصنة واللي قرروا قتل كامل الطاقم، وبيركض إلى غرفة المحركات وبيختبئ بغرفته السرية يلي صممها من قبل. بقرر القراصنة انهم راح ياخذوا السفينة كاملة الى جزيرتهم ويتقاسموا غنائمها هناك، ولكن خطتهم بتفشل بعد كم ساعة من عملية القرصنة نظرا لوجود عاصفة أخرى بتضرر السفينة بشكل كبير وبتحدث فيها أضرار كبيرة بتوقفها عن الحركة وبتقطع الرحلة عليهم. هاي العاصفة بتشكل فرصة كبيرة لوديع، فهو بيكون في غرفته السرية بيسمع شخصين من القراصنة بيحكوا عن الأضرار اللي حدثت للسفينة وكيف إنهم مش حيقدروا يكملوا رحلتهم. بهاي اللحظات بقرر وديع انه راح يخرج للعلن، وبالفعل بيخرج وبيفاجئ الجميع بوجوده وانه لسه عايش، وبمن فيهم القبطان كلاي يلي بيتفاجئ كثير بوجوده. بيعرض وديع على زعيم القراصنة صفقة بانه يصلح لهم السفينة ويستكملوا رحلتهم مقابل انه يطلق سراحه ويعطيه حريته مجرد ما يوصلوا. وبالفعل بوافق زعيم القراصنة على صفقة وديع وبقرر انه يخليه عايش مقابل انه يصلح لهم السفينة. ببلش وديع بعملية اصلاح السفينة واللي راح تستغرق منه اسبوع كامل، وخلال الساعات الاولى بيتمكن من انه يوصل للقبطان كلاي ويتفق هو وياه انهم يصفوا طاقم القراصنة واحد تلو الاخر. وبيتفق بداية وديع مع القبطان كلاي انهم يبلشوا بالشخص الاقل ذكاء على متن السفينة من طاقم القراصنة واللي اسمه بيكون فيليكس. بقرر وديع بالاتفاق مع كلاي انه راح يقطع جزء من الحبل يلي بيستخدموه لرفع الاشرعة لما يتمسكوا فيه وهم بيرفعوا الاشرعة على الصارية، وبيطلب من كلاي انه عند اشارته يحرك دفة السفينة مع اتجاه الريح. وبالفعل بيطلب وديع من فيليكس انه يرفع الاشرعة على الصارية بحجة اختبار مدى صلاحيتها وقابليتها للاقلاع. وباللحظة يلي بيطلع فيها فيليكس على السارية من أجل أنه يرفع الأشرعة بيعطي وديع إشارة إلى القبطان كلاي بتحريك دفة السفينة، وبالفعل بحركها القبطان كلاي، ونتيجة لاندفاع الريح عند الأشرعة بيتحرك فيليكس عن الصارية وبيتمسك بالحبل الموجود من أجل الأمان، ولكن هذا الحبل بيكون قد قطعه بالأصل وديع وبينقطع الحبل فيه وبيوقع على أرض السفينة وبيحدث له كسور كبيرة بتشل حركته. وهيك بكون وديع والقبطان كلاي خلصوا من الفرد الأول من العصابة ويتبقى قدامهم 9 أشخاص. الشخص الثاني يلي بيقرر وديع وكلاي يخلصوا منه هو جيف، ويلي بيكون مسؤول عن عمليات الاحتراق اللي بتحرك السفينة. بيستغل وديع وكلاي لحظة استراحة جيف واللي عادة ما بيأخذها جنب أنبوب تفريغ ضغط البخار، وبيعمل وديع على زيادة طاقة حرق في السفينة وبيزيد كميات الفحم يلي بدخلها على الفرن، وهيك بترتفع درجة الحرارة إلى الحد أكثر من المعقول، وبيؤدي هذا الإشي إلى انفجار أنبوب التفريغ. وبصيب هذا الانفجار جيف بحروق شديدة بتؤدي إلى وفاته على الفور. وهيك بيكون وديع وكلاي خلصوا من شخصين من أفراد العصابة ويتبقى قدامهم 8 أشخاص، ومهمتهم عمالها بتزيد صعوبة نظرا إلا أنه زعيم العصابة إلا ما يتنبه بوجود شيء خاطئ نتيجة لكثرة هالحوادث. الشخص الثالث اللي بقرر وديع والقبطان كلاي يخلصوا منه هو راف بيكون بيتجهز لصيد السمك وبيحضر سنارته عشان يصيد سمك، وبطريقة ما وديع بيربط طرف سنارته مع حبل المرساة الموجود على السفينة. وباللحظة يلي بيكون فيها راف مشغول بصيد الأسماك بيعمل وديع على انه ينزل المرساة بشكل سريع ومفاجئ، وبهاي اللحظة هاي المرساة قوة دفع على البحر تسحب معاها راف وبتجره إلى البحر. وبعد ما يلاحظ الأفراد القراصنة اختفائه برجحوا السبب انه سقط في البحر نتيجة لحادث اثناء اصطياده للاسماك. وهيك بيكون وديع وكلاي خلصوا من 3 اشخاص على السفينة وتبقى قدامهم 7 اشخاص.
المرحلة الثانية بتكون هي خطة لتسليم كامل طاقم القراصنة من خلال السم الموجود على السفينة، مستغلين الالتهاء جيم واللي هو مسؤول عن إعداد الطعام. طبعا انتم مستغربين كيف انه وديع وكلاي ماخذين راحتهم وبيتحركوا بحريتهم وبيتنقلوا على السفينة. طبعا السبب بحرية وديع انه حجته بانه عم بيصلح بالسفينة، ولكن شو السبب اللي مخلي القبطان كلاي ياخذ راحته لسه ما بنعرفه. طبعا بيعارض القبطان كلاي فكرة سم جميع أعضاء القراصنة بشكل قطعي، ويلي بيخلي وديع يستغرب ويحذره انه ما ياكل معهم لانه راح يسمهم. وباللحظة يلي بيكون فيها وديع عمال بحط السم في قدر الطبخ بيتفاجأ بخلفه بوجود زعيم القراصنة والى جانبه القبطان كلاي. طبعا صدمة وديع واندهاشه بوجود القبطان كلاي إلى جانب زعيم العصابة بتكون كبيرة، وبيكتشف بعدين انه هاي عملية القرصنة كلها هي عبارة عن مسرحية بين القبطان كلاي وافراد عصابة القراصنة، واللي هو متفق معاهم عشان يتقاسم الغنائم الموجودة على السفينة بدون ما حدا يشك فيه. طبعا انتم مستغربين شو السبب يلي خلى القبطان كلاي يساعد وديع في قتل 3 من افراد العصابة مع انه هو متفق معهم. طبعا السبب كان بطمع القبطان كلاي بانه تزيد حصته من الغنائم. وهون القراصنة بياخذوا وديع وبيحتجزوه بالمستودع وبربطوه وبيخلوا عليه الحراسة على مدار اليوم بورديتين بين نهار وليل. هدول ورديتين بيكون مسؤول عنهم شخصين، واحد اسمه موريس والثاني اسمه كلاود. وبعد يومين من احتجاز وديع وبعد ما يعمل دراسة على نفسيات موريس وكلاود بيحدد انه موريس هو الشخص الاقل انتماء لزعيم العصابة وللعصابة بشكل عام، وبقرر انه يتلاعب بعقله ويخبروا كيف انه هاي عملية مدبرة من القبطان كلاي ومن زعيمهم على انهم يتقاسموا الحصة لحالهم، وبيعطيه ادلة كيف انه القبطان كلاي ساعده بقتل 3 اشخاص من افراد العصابة. وفعليا بيصدق موريس وديع وبيآمن فيه وبقرر انه ينضم له ويوقف لجانبه حتى يستعيدوا السيطرة على كامل السفينة. وبيستطيع موريس انه يقنع صديقه كلاود، والاثنين بيصبحوا بطرف النجار وديع، وهيك بيصيروا 3 اشخاص مقابل 7 اشخاص. وهيك بيصيروا 3 اشخاص يلي هم النجار وديع وموريس وكلاود مقابل 6 اشخاص من بينهم القبطان كلاي. بتبلش بالليلة الثانية عملية التنفيذ، وبيقدر النجار وديع بمساعدة موريس وكلاود انهم يرجعوا السيطرة على السفينة ويأسروا كامل افراد القراصنة بمن فيهم القبطان كلاي. وبأثناء وردية كلاود في حراسة الأسرى بيستطيع زعيمهم انه يفك الحبل يلي مربوطة في ايديه ويقضي على كلاود ويقتله ويحرر كامل طاقم العصابة والقبطان كلاي، واللي بيقدروا بعدين يقتلوا موريس ويسيطروا على السفينة من جديد. ولكن وديع هون بيكون مختفي، وبيبلشوا عملية تمشيط لكامل السفينة حتى يلاقوه، ولكن بدون أي نتيجة. طبعا وديع بيكون رجع لغرفته السرية اللي مصممها بالأصل وبيتخبى فيها. وبعد مرور ساعات على تفتيشهم على وديع واللي ما بيلاقوه، بيقدر وديع إنه يتفقد الأوضاع بالخارج ويتسلل لبرا ويقتل أول فرد منهم. طبعا بيقتل أول فرد وبيخبيه بغرفته السرية، بيتبعه بالثاني والثالث لحتى يقضي على كامل أفراد العصابة ويتبقى له القبطان كلاي وزعيمهم. بهاللحظة بيلاحظ القبطان كلاي وزعيم القراصنة اختفاء كامل طاقم العصابة، وبيقرروا يدوروا على مكان اختفاء وديع لأنهم برجحوا انه هو السبب باختفاء باقي الطاقم. وبنباهة القبطان بيستطيع انه يلاقي مكان غرفة وديع السرية. وباللحظة يلي بيفتح فيها باب الغرفة وبكاد انه يمسك وديع، بيتفاجأ بوجود جميع جثث افراد العصابة، ولكن وديع ما بيكون معهم لانه ما راح يكون متخبي مع الجثث، وبيكون عم يتنقل على باقي اجزاء السفينة ويرصد حركتهم عن بعيد. طبعا وديع بيكون عم يرصد حركة القبطان وزعيم القراصنة عن بعد وبراقبهم خطوة بخطوة، وبيستغل اللحظة يلي بيقرروا فيها يتفرقوا عن بعض، وبيستطيع انه يغدر زعيم القراصنة ويأسره. طبعا بيأسره وبيخبيه بالغرفة السرية، وبيتعمد انه يخليه يطلع صوت صراخ حتى يجذب انتباه القبطان كلاي ويعمل له كمين. وبالفعل خطة وديع بتنجح، والقبطان كلاي بينجر الى الكمين، وبيقدر هون وديع انه يأسره كمان ويجبره على اكمال الرحلة للولايات المتحدة. طبعا هون القبطان كلاي بياخذ قرار انه يكمل الرحلة وينسجن
ببلده أحسن مما أنه يتعرض للقتل من قبل نجار وديع. وهيك بتستمر الرحلة للولايات المتحدة الأمريكية، وبيوصلوا بسلام، وبيعمل وديع انه يشرح القصة للمسؤولين واللي بيحتجزوا على اثرها. القبطان كلايو زعيم القراصنة بوجهوا لهم تهمة القتل والسرقة وبينعدموا على اثرها في العام 1837. وهيك بنكون وصلنا لنهاية أول فكرة إلنا. بتمنى إنها تكون نالت إعجابكم، ولا تنسوا توضعوا لنا اسم مقترح لهاي الفكرة في صندوق التعليقات. طبعا لا تنسوا الشير واللايك والسبسكرايب وتفعيل زر الجرس حتى يوصلكم كل جديد. كان معكم منتصر عبيد، شكرا لكم متابعين.